السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ اموركم هانيه؟ معكم بكم تحف كاك اللي بغى نوجد معكم هاد البريوات. كاين نص كيلو كفته، كاينه كاشير، كاين خيزو محكوك شي جوج خيزوات بحال هكا ولا ثلاثة، كاين التوابل، كاين سكينجبير، كاين الابزار، كاين غير نص معلقه، كاينه تومة بودره، كاينه الملح، كاين الطون، كاين الفرماج. المهم هاد التوابل درناهم مع خيزو تيتشحر. بعد ما سلطينا الخيزو حنا غادي نزيدو عليه الكفتة دابا. ها نتوما وليداتي بنياتي، بحال دابا الوليدات اللي عندكم في الدار ما يبغيوش خيزو، كديري ليهم في هاد الكفتة وفي هاد البريوات كيجيو واعرين، كيجيو رائعين، كيجيو غزالين بالزيت البلدية بالتوابل كلهم. ها نتوما حنا غنلوحو الكفتة. ها نتوما ملي تسوطا خيزو حنا لحنا عليه الكفتة، كنخليو حتى يطيب مزيان، ملي يتشحروا مزيان يتقادوا مع بعضياتهم عاد باش كنزيدو التوابل الاخرى. يلا بلا ما نطول عليكم وليدات. ها نتوما ملي طابت الكفتة نحنا كاشير وكنبقاو نحركو بشوية بشوية حتى كيطيبوا. ملي كيطيب كنخليوه يبرد، عاد ان شاء الله بعد قليل غادي تشوفوا العمارة اللي كنصاوبو. ها نتوما وليداتي بنياتي كتبقاي تحركي بشوية بشوية حتى كيتكونوا هذوك العناصر بيناتهم، كياخذوا كاع القامة ديالهم، ديال الكفتة، ديال الخيزو، ديال الكاشير. كاشير حكيناه. ها نتوما وليداتي بنياتي اللي بغاو يديروا بحال هكا خضيره وكفته، اي توابل ديروا بها. هذا رمضان كريم، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة والهنا والرزق يا ربي. شكرا على المتابعة ديالكم، وشكرا على التعليق ديالكم، وشكرا اللي حطيتوه في وجهنا. نتمنى لكم ديروه في بيوتكم. ها نتوما وليداتي باش غنعمروا بهاد البريوات هما هادو. ذوبنا الزبدة غنخليوها تتبرد. هاد العناصر كلها اللي درنا بخيزو بالكفته وبكاشير نخليهم يبردوا شوية مع مشحرين وطيبين. ها هي الورقة، ها هو الفرماج اللي غادي نديروه تا هو معاهم. وها نتوما ملي غادي من بعد قليل غنوري لكم بلا ما نطول عليكم. ديري الزبدة هي الاولى، كتمرمدي هاد الورقة بالزبده مزيان. المهم كديري العمارة ها هي. كديري فوق منها الفرماج، طريف ديال الفرماج. هذه هي الطريقة ديالها. ها نتوما وليداتي هذه هي الطريقة ديال البريوات، كينجحوا معكم 100%، واخا تكوني ما بنياتي مبتدئات، واخا تكون ما عمركم درتوهم. هذه هي الطريقة ديالهم. وغنمشيو على بحال هكايا تنكملوا المراحل. ها نتوما وليداتي هما هاد البريوات حنا درناهم في الفران، درناهم بالزبده ودرناهم في الفران تتحمروا. ها هما هادو باقين، ودرنا هاد البغرير ان شاء الله اوديو ان شاء الله شي ان شاء الله مرة اخرى غادي نسجل معكم البغرير ان شاء الله. خواتاتي خوتي، شكرا على المتابعة ديالكم، شكرا على التعليق ديالكم، والله يحفظكم ليا ونتمنىكم ديروه في بيوتكم. انتم هذه هي الطريقة اللي خرجت في هاد البريوات. المهم انا درنا لهم السلوفان، نخليهم شوية بلاتي، عاد يمكن لكم اما ديروهم في ال four، دهنوهم بالزبده وتخليهم في الفران، ولا اللي باغي القليان يدير القليان. يلا خواتاتي خوتي ما تنسونيش بال like، وشكرا على المتابعة ديالكم، وشكرا على التعليق ديالكم. معكم توحه فكاك. يلا شهية طيبة وديروها في بيوتكم ان شاء الله. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.